السلام عليكم البنات، معاكم نادو cuisine. جيت ندير معاكم طاجين الزيتون. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر. شوفوا les ingrédients: عندي البصل، الثوم، زروديه، الزيتون والدجاج، les épices، الملح، فلفل الكحل والكوري. حطيت في الطنجره تاعي الزيت، البصل والدجاج، الملح، فلفل الكحل والكوري. زدت حطيت له الزروديه، حطيته فوق النار يتقلى على غردو. مور ما تقلالي حطيت الزيتون ديالي، وهاد الزيتون ديالي خليته deux fois تغلى، صافي تخلو طياب. من بعد مرقته، غطيت هذاك الدجاج، حطيته de côté طيب. من بعد جبت القدرة تاعي، حطيت فيها الماء والملح ودرت لها الروز. انا الروز درت بسماتي البنات، حبيت نديرو بالبسماتي. نحيت الدجاج تاعي كي طابلي، حطيته يتحمر. وشوفوا دوكا يا البنات كيفاش جا في التبسي تاع التقديم، جا ما شاء الله. شوفوا la sauce تاعو كيفاش عاقده، الله يبارك. الدجاج ديالي طاب زبدة وروز تاعي راهو على حبه. ما تنساوش تجربوه البنات وخلوا لي رايكم في les commentaires، ديروا لي j'aime، abonnez. La prochaine vidéo، bye bye البنات.